कारी मोहम्मद मूसा साहब तिलावत कलाम पाक थोड़े सामने फरमाई ने उनके बाद शान अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हुमा ते ताको नज़म सुनाई ने हुण तिलावत कलाम पाक वास्ते कारी मोहम्मद इमरान साहब को गुजारिश है कि तशरीफ घेनावन और तिलावत कलाम पाक नाल सामीन दे दिल को गरमावन। कैसे मैं देना أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. صدق الله العظيم. एहन जनाब